خالد الغندور جايب ناس تقلد المستشار مرتضى منصور زي المستشار سكت على الكلام ده. تعالى يلا بينا نتفرج على الفيديو ده. اعمل انت ديالوج المستشار مرتضى بتكلم حد لوحدك. سياده المستشار لما يتكلم بس عايزك بقى تعلى صوتك والنيرف بتاعك كده يعني الحاجات بتاعت المستشار. هو سياده المستشار لما يتكلم هو مثلا هو بيتكلم عن نفسه مثلا. لا بس بيتكلم عن نفسه عادي، اتكلم عن نفسه. بس عايزك تخش في خناقه بقى على التليفون كده، هو حد مستضيفه على التليفون. كان لا ليه موقف شهير قوي مع ابراهيم فايق الاعلام المحترم يعني في طب يلا قول. كان ماتش بعد جول حازم امام في سموحه من 2011 تقريبا. تمام. في الكاس. فابراهيم بيقول له سياده المستشار عايز اسالك سؤال بس معلش استحملني فيه. قال له اتفضل. لا بلاش لو غلط في ابراهيم بلاش. بلاش يعني قلد المستشار بدون ما تجيب شخصيه ثانيه. بص يا بيه، انا اصغر مؤلف قانون في مصر. اكبر موسوعه جنائيه انا اللي مالفها، رئيس نيابه، رئيس محكمه، عضو هيئه برلمانيه دوليه، القاضي الوحيد في العالم الاستقلال على منصه، رئيس نادي الزمالك، بس ده ما يمنعش برضه يا سياده المستشار ان هاني العتال له حق الرد. ليه حق الرد؟ عضويته صحيحه 100%. انت مين اللي بقاش تقول هاني العتال صحيح 100%. يا سياده المستشار ليك حريه الراي. يا بيه لك حريه الراي. ثواني انا هفهمك يا سياده المستشار ليه حريه الراي. هاني العتال وعبد الله جورج الناس دي لها حق الرد. اقسم بالله. فين اقسم بالله؟ فين ما عنديش مشكله. فين اقسم بالله؟ يا بيه نادي الزمالك يا ولا مين لك ليه؟ اقسم بالله اللي يفكر يمشي نادي الزمالك لا على باب النادي. كلام محترم يا سياده المستشار، كلام محترم. عايزين برضو ناخد من كلامك برضو ان هاني العتال برضو عضويته سليمه 100%. ده القضاء اللي قال كده. انا بيه قلت ده مدحت شلبي ده القضاء. القضاء اللي يقول يا مسعود. القضاء والقدر خلي بالك. القضاء اللي يقول يا بيه. احترامنا طبعا للكلام.